السلام عليكم. جيت نعاود لكم اش دارت ليا امي. امي شهدت بيا بالزور، امي شهدت بيا بالزور. خويا ضربني وكيدفعني على الباب غيدخلني، قال لي باش قال لي نفضيك نساليك، وملي ما قدرش باش يدخلني الباب يسد عليا كيضربني على الحيط. في الاخر مشى للسناك ديالو، عنده السناك، مشى جاب ليمون، قال لي باش نقطعك. وكل شيء كتشوف فيه امي بعينها كتشوف، هو ولدها وانا بنتها. هذا الخو اللي كيقول لك يقتلني انا ويخلي ولادي بيتامه. هو عنده الولاد وعنده البنات، ما قالش راه غادي يخليهم يتامى، وانا قال لك يقتلني ويدوز عليها الحبس ويخرج. عمركم سمعتوا شي ام اللي كتشهد بالزور؟ عمري ما قلت انا شي ام كتشهد بالزور. هذه امي، سمعي يا امي هاد ال message ليك، ما نسمح لك لا في الدنيا ولا في الاخرة، حتى الغدا قدام الله. عذبتي كاع، عذبتي اختي الكبيرة ماتت الله يرحمها، وعذبتي الاخرى، وعذبتيني، ولكني كنستنى فيك الله، كنستنى فيك الله، نستنى فيك الله يشد لي حقي فيك. هذا ما نقول لك. تزوري الشهادة كيما هذاك ولدك، حتى انا بنتك. علاش كتشهدي بالزور؟ علاش كتشهدي بالزور وانت مرا كبيرة وتكذبي وما حشمتي، ما قلتي عيب؟ راه منكر هذا يا ربي، راه منكر. باش امك تشهد فيك ما نعرف كاع واش خصك دير ليها. فضلات ولدها عليا انايا، انا اللي ما درت له والو، لحقاش انا اللي جات تغدات عندي ونعسات ودارت ال goûter وشديتها بيدها بيدي وديتها حتى للدار. انا غير دفعت الباب باش غادي هي تدخل وانا نمشي بحالي، وهو شدني كنت كيتكرفس عليا قدامها وقالت لك لا هو ما ضربك، هو غير هضر معاك قال لك هاد الدار ما تدخلي ليهاش. هذيك الدار حقي فيها امي، هذيك الدار حقي فيها، الا ما شديتو اليوم غادي نشدو غدا. هذيك الدار حقي فيها، وحقي خلاه ليا با، ما خليتيهش ليا نتيا. حقي غادي نشدو بالقانون وحلال عليا، ولكن يا امي راه ما خليتيش حتى اللي يرحمك، ما خليتينيش حتى نرحمك. عرفتي على جرتك؟ كرهت السمية ديال الام نخرجها من فمي على ما درتي فيا. كرهتيني، وانا دعيتك لله، الله هو اللي غادي شاف بعينه، والله هو اللي غادي يحكم، والله هو اللي غادي يشد الحق. وهذه وصية ليك امي.